السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي Cuisine et Vlog. مرحبا بكم معايا. جي نوجدوا غديوه ساهله كتجي مدغمره. اللحم كتخضروه باش ما بغيتو. انا اليوم خضرته بالفريت. على بركة الله نبداو. هنايا طريفه اللحم على حسب الكمية اللي بغيتو، بصله مشلضه، شوية ديال الثومه محكوكه، وكنديروا شوية ديال الزيت وكنخليهم يتشحروا شوية. نضيف عليهم العطريه اللي فيها سكينجبير معلقه، شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم، شوية بسيبيسه، واحد طامة الزعفران اولا الزعفران شعره، وشوية ديال القرفه والملح. كنضيف العطريه وكنخليه يتشحر مزيان مع ديك البصيله والعطريه. كيف ما شفتوا ضفت هنايا واحد قياس جوج كيسان ديال الماء، وكنسد عليه الكوكوط وكنقص العافية، كيطيب على عافية مهيله. وها هو اللحم ديالنا من بعد ما حلينا الكوكوط. كتجي المريقه خاطره ومدغمره كما كتشوفوا. اللحم طاب مدغمر، مريقه خاطره عاقده مزيان وكيجي لذيذ. جربوه ما غاديش تندموا. وهذه هي الطريقة البسيطة ديالي، نتمنى تجربوها وتعجبكم. انا درت عليه هنايا شوية ديال الفريت، يمكنكم تخضروه باش ما بغيتو. كيجي الصراحة لذيذ وكيتواتى مع بزاف ديال الخضار بحال السفرجل، بحال البرقوق، اي حاجة من اختياركم واللي كيعجبكم، وبالصحه والراحة. وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى ما تنساونيش من لايك، وبالصحه والراحة. الى فيديو اخر ان شاء الله.